واش كتجلد راسك ولا كتحمل المسؤولية؟ كاين فرق كبير ما بين هاد الجوج، وكل واحد في هاد الاختيارات كيدي حياتك لمنحى مختلف تماما. الا كنتي كتقول انا فاشل، الظروف ضدي، وغنبقى غير نتشكى بلا حتى شي خطوة، هذا راه هو جلد الذات. ولكن دير في بالك، ما عمر شي واحد بدل حياته باللوم ولا بالشكوى. المسؤولية ماشي هي تعاقب راسك، المسؤولية هي quelle que soit البلاصة اللي انت فيها، شنو قادر ندير دابا. نسى عليا ال passé، نسى انك انت اليوم ال résultat ديال هذاك الشيء اللي درتي البارح، هذه حقيقة. ولكن حنا اليوم في le présent، l'instant اللي انت فيها، شنو قادر ندير دابا ب les moyens اللي عندي دابا. ماشي كون كانت عندي هذه كنت غادي ندير. les moyens اللي عندي دابا، شنو قادر ندير دابا؟ قادر نفيق بكري، قادر نتعلم حاجة جديده، قادر نصيفط des CV، قادر نحاول ونعاود. وكل نهار كنزيد نحاول راني كنقرب من الهدف ديالي، كيف ما بغى يكون الهدف ديالي. donc ما تلومش راسك، تحمل المسؤولية وبدا اليوم. المستقبل راه كيتسناك وكيتسنى الناس اللي كيديروا l'action.